Bonjour tout le monde. Alors aujourd'hui, on va faire la suite de la leçon numéro 1 dédiée aux élèves du troisième année collégiale. Alors il nous reste cette partie, l'écriture scientifique et les identités remarquables. Très bien. Alors je commence. Écriture scientifique, il y a الكتابة العلمية. Alors نشوفوا شنو هي الكتابة العلمية. Définition, تعريف. L'écriture scientifique d'un nombre x décimal relatif et de la forme x est égal à fois 10 exposant n. يعني هنا قال لك الكتابة العلمية ديال واحد العدد x عشري نسبي، يعني عشري في الفاصلة نسبي، يعني إما موجب أو سالب أي يحمل إشارة زائد أو ناقص. et de la forme x est égal، يعني هو كل عدد يكتب على هذا الشكل هذا x يساوي a في 10 أس n، où A est un nombre relatif ayant un seul chiffre non nul avant la virgule، بحيث أن هاد A هذا تيكون عنده عدد واحد فقط، يعني نسبي، يعني رقم واحد، يعني إما واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة ستة تل تسعود، يعني خص يكونها غير عدد واحد. تخي بيان، يعني قبل الفاصلة يقدر يكون واحد فاصلة أو جوج فاصلة أو ثلاثة فاصلة شي حاجة أو أربعة فاصلة إتسيتيرا. ألوغ قبل الفاصلة دونك إي إن إيتون أن نومبر غولاتيف، و إن كذلك هو واحد العدد نسبي، دونك هو موجب، يقدر يكون موجب أو سالب. تخي بيان، عطاونا هنا واحد ليكزومبل. L'exemple 1 هو moins 3,057 fois 10 au carré. alors هنايا هذه كتابة علمية، إذا هي l'écriture scientifique ديال العدد ناقص 305.7. مفهوم؟ إذا لاحظوا معايا هنا قال لك كار 305، يعني أنها 305 هذه فاصلة 7 شنو كتساوي؟ فين زيدنا الفاصلة؟ زيدنا على اليسار بجوج، إذا هذا العدد هذا شنو طرا ليه؟ صغار، إذا فاش ضربناه في 10 أس جوج، إذا هاد جوج هادي ملي جاتنا تلاحظوا معايا زيد الفاصلة، ها واحد ها جوج، جيت خمسة جيت صفر، يعني بجوج أرقام، يعني غندير هنا الأس جوج. كذلك بالنسبة لتسعود فاصلة جوج، يعني هنايا مضروب 9.2 مضروبة في 10 أس ناقص 3. لاحظوا معايا هي الكتابة العلمية هي l'écriture scientifique دو ديال شحال هاد العدد. لاحظوا معايا هاد العدد شحال كان 0.0092، إذا شنو وقع ليه؟ كبار، إذا باش كبار كنضرب في 10 أس ناقص شحال درت هنايا؟ لاحظوا معايا إذا هنايا شحال زيدت الفاصلة؟ واحد. هنايا شحال كانت هي ديجا؟ كانت 0.، شحال زيدت؟ واحد جوج ثلاثة، إذا زيدتها ثلاثة، إذا باش نزيد الفاصلة من اليسار لليمين كنضرب في 10 أس ناقص، أما باش كنزيد من اليمين لليسار كنضرب في 10 أس زائد واحد العدد. إذا تخي بيان، إذا باغ إكزومبل أنا نعطيكم واحد ليكزومبل. مثلا عندنا قال لك عطيني ليكريتور سيونتيفيك ديال هذا العدد هذا، واحد جوج أربعة خمسة، دونك 1245. دونك فين كاينه الفاصلة هنايا؟ إذا هذه تنعرفوا أن فاصلة العدد اللي متكونش عنده الفاصلة راه فاصلة صفر. إذا شنو قلنا؟ الكتابة العلمية هي كل كتابة تتكتب على شكل هاد أ في 10 أس إن، بحيث هاد أ كي خصو يكون محصور ما بين واحد و 10. مفهوم؟ اذا انا فين غنزيد الفاصله باش يكون هذا الامر كبير من واحد وصغر من 10؟ اذا غنزيدها حتى لهنا 1.245. ولكن فاش غنضربها؟ لاحظوا معايا زيدت من اليمين لليسار، اذا غنضربها في 10. شحال من العدد زيدتها؟ كانت هنا واحد جوج ثلاثة، اذا في 10 أس 3. نفترضوا انهم عطاونا 0.056. إذا فين غنزيد الفاصلة؟ حتى ل 5.6، لأن 5.6 كبيرة من واحد وصغيرة من 10. وفاش هذه هي 5.6 مضروبة في 10 أس واحد العدد، ولكن هذا العدد باش نعرفوا واش ناقص ولا زائد، إذا فين زيد الفاصلة؟ من اليسار لليمين. إذا شحال من عدد؟ واحد جوج ثلاثة، إذا في 10 أس ناقص 3. ألوغ هاد ليكريتور سيونتيفيك راه ساهلة، إذا خصكم ما تدوخوش في هاد الأس أو ليكسبوزون، إما موجب أو سالب على حساب العدد. إذا كان مثلا كبير وصغار يعني كنضرب في 10 أس زائد، إذا كان صغير وكبار تنضرب في 10 أس ناقص. ألوغ اون باس على دوزيام لا بارتي سويفونت، لي زيدونتيتي روماركابل اللي هما المتطابقات الهامة. كنا شفناهم ديجا في البروميير اني والدوزيام اني.
دو كوليج. الوغ هنايا غنعاودوهم، راهم كاينين ثلاثه اللي عندكم نتوما في الاعدادي. اذا بروبريتي 1 quel que soit les nombres relatifs a et b, on a a plus b le tout au carré est égal à a au carré plus 2 fois b plus b au carré. alors هذه خصكم تحفظوها تعقلوا عليها. اذا a plus b le tout au carré et le carré de la somme de a et b. alors هنايا تنقولوا هذا العدد هذا هو مربع مجموع ديال a زائد b. اكزومبل دابا ديفلوبمون، لاحظوا معايا باش تعطيك مثلا 3 اكس بلس 5 لو تو او كاري. مثلا هنايا 3 اكس بلس 5 لو تو او كاري، شنو غنديرو؟ تنطبق الخاصيه شنو كتساوي ا زائد بي. فين هي ا؟ هي 3 اكس زائد بي. فين هي بي؟ هي 5 الكل اس 2. شنو كتساوي؟ اذا هنايا 3 اكس ا اس 2 ها هي زائد جوج في ا بي، يعني زائد جوج ها هي تاع القاعده مضروبه في ا مضروبه في بي مضروبه في 3 اكس مضروبه في بي. شنو هنا؟ زائد بي اس 2 ها هي بي شنو هي هنا؟ هي 5. اذا زائد 5 اس 2. وهنا كنحسب 3 اكس الكل اس 2 هي 3 اس 2 في اكس اس 2، و3 اس 2 شنو هي 9 اكس اس 2 زائد عاوتاني هادي تنحسب جوج في 3 شحال 6 و6 في هاد الخمسة هي 30، وهاد اكس هذا هي 30 اكس زائد 5 اس 2 هي 5 في 5 عطاتنا 25. اذا حنا هنا باش يكون تندوز من لهنا لهنا، يعني من لهنا لهنا كنشر، والعكس ديالها كنعمل. لاحظوا معايا هنا عطاونا الفاكتوريزاسيون اكس اس 2 زائد 6 اكس زائد 7. غنقول لك فاكتوريزي مثلا هاد العباره شنو تقول لي تتساوي. لاحظ معايا اكس اس 2 زائد هاد 6 هادي شنو هي 6 نورمالمون هي 2 في 3. اذا 2 في 3 في هاد اكس هادي زائد شنو هي 9 هي 3 في 3 اللي هي 3 اس 2. ولاحظوا معايا هادي ا اس 2 زائد 2 في ا في بي زائد بي اس 2 شنو هي ا زائد بي الكل اس 2. اذا هي اكس ها هو ا اس 2 يعني ا غير اكس زائد بي اس 2 اللي غير 3 زائد 3 الكل اس 2. يعني هنايا لاحظوا معايا يعني هذا ا اس 2 زائد 2 في ا في بي في ا هما اللي قلبوهم نورمالمون خصهم نديرو اكس، ولكن الجداء تبادلوا لي ماشي مشكل زائد 3 اس 2. مفهوم؟ اذا او زائد بي اس 2 هي اكس زائد 3 الكل اس 2. كذلك هنا مثلا 101 اس 2 شنو كتساوي؟ هي نفرقوا هاد 100 نفكوها هي 100 زائد 1. اذا باش نطبقوا هادي شوف لاحظوا معايا هي 100 اس 2 زائد 2 في 100 في 1، لان 2 في ا في بي هذا هو ا وهذا هو بي. 2 في ا في بي زائد بي اس 2 اللي هو 1 اس 2. وباش نحسبوها 100 اس 2 هي 100 في 100 اللي هي 10000 زائد 2 في 100 في 1 هي 200 زائد 1 هي 10201. تري بيان. الوغ نشوفوا البروبريتي نيميرو 2. تري بيان. الوغ هنا كيل كو سوا لي نومبر ريلاتيف ا اي بي اون ا، يعني هنايا قال لك مهما تكون الاعداد او النسبيه ا و بي قلنا عندنا عاوتاني كذلك بنفس الخاصيه ا ناقص بي الكل اس 2 شنو كتساوي؟ هذا الفرق ما بين هاد الاولى الثانيه والاولى غير في هاد الناقص هادي. باش يكون عندي ناقص هنا كندير ضروري الناقص هنا في الاول ناقص 2 ا بي زائد بي اس 2. عاوتاني هاد ا ناقص بي الكل اس 2 اي لو كاري دو لا ديفيرونس دو ا اي بي. اذا خي نشوفوا هاد لابارتي هادي اللي لاحظوا معايا. اذا اكزومبل شوفوا معايا هاد ليكزومبل عطاونا 7 اكس ناقص 3 الكل اس 2. شنو هي 7 اكس؟ هي ا ناقص 3 شنو هي 3 هي بي الكل اس 2. اذا غنطبق الخاصيه اذا 7 اكس اس 2 هي ا اس 2 ناقص 2 في ا في بي هي ناقص 2 في 7 اكس في 3 زائد بي اس 2 اللي هي 3 اس 2. وتنحسب دابا هنا باش نحط القاعده تنحسب 7 اكس اس 2 الكل اس 2 شنو هي 7. هذاك الأس راه على 7 وعلى إكس، لأن هي 7 أس 2 في إكس أس 2. يعني 7 أس 2 شنو هي؟ 7 في 7 هي 49 و إكس أس 2 غتبقى إكس أس 2 ناقص 2 في 7 شحال 14 و 14 في 3 42. إذا
42 وفي إكس هي إكس هي 2 ناقص 42 إكس زائد 9. عاوتاني كذلك الفاكتوريزاسيون باش يعطيك مثلا 4 إكس أس 2. لاحظوا معايا داك أس 2 راه ما كاينش، كاين غير على إكس ماشي هنايا راه كاين غير على إكس. ما ديال كون كانوا الأقواس يعني على إكس وعلى 4، ولكن هنا غير على إكس ناقص 4 إكس زائد 1. لاحظ معايا شنو هي 4 أصلا؟ هي جوج أس جوج، يعني هي جوج بجوج، هي جوج أس جوج دخلتها مع هاد الإكس هذا، دونك الكل أس 2 ناقص 4 إكس. عاوتاني شنو هي 4؟ هي جوج في جوج في واحد، واحد راه واخا أي عدد في واحد تيبقى هو متيتغيرش، زائد 1 أس 2، يعني 1 أس 2 هو واحد في واحد اللي هو واحد، دونك بحال ما درت حتى حاجة. إذا شناهي؟ إذا هاد جوج إكس راه هي أ، يعني أ أس 2 ناقص جوج ديال القاعدة في أ اللي هي جوج إكس في بي اللي هي واحد زائد بي أس 2 اللي هو واحد أس 2. إذا شنو كتساوي ليا هادي حسب الخاصية اللي شفنا؟ هي أ ناقص بي الكل أس 2، يعني جوج إكس ناقص واحد الكل أس 2. إذا كذلك هنايا 99 أس 2 تتساوي شنو كنعرفو أن 99 هي 100 ناقص واحد، عوضنا القيمة ديالها وطبقنا القاعدة وخرجت لنا هاد 9801. Donc, propriété numéro 3, quels que soient les nombres relatifs A et B, on a A au carré moins B au carré est égal A moins B, A moins B factoriel A plus B. Alors هنايا هاد القاعدة الثالثة، هاد المتطابقات الهامة خصكم تحفظوهم غيتبعوكم حتى الباك ومور الباك، دونك خصكم تعقلوا عليهم وتعرفوا تطبقوا العلاقات اللي فيهم. دونك اكزومبل، إذا عطاونا مثال هنا ديفلوبمون يعني جوج إكس زائد 3، خصكم تعرفوا عاوتاني وقتاش تنديفلوبي وقتاش تنفاكتوريزي. مثلا هنا باش يعطيك جوج إكس زائد 3 عامل جوج إكس ناقص 3، إذا هنا شنو غندير؟ غنديفلوبي، يعني هذا راه تعميل خصني نديفلوبيه، يعني جوج إكس الكل أس هذه، يعني هنا أ زائد بي عامل أ ناقص بي. لاحظوا معايا جوج إكس هو أ وبي هو 3، إذا أ زائد بي عامل أ ناقص بي. شنو تتقول لي بحسب الخاصية هنايا؟ شنو باش تكون عندي أ ناقص بي في أ زائد بي، يعني بحال يعني ممكن ليا نبدا بأ زائد بي نضربها في أ ناقص بي بحال جداء التبادلي. شنو كتقول لي هي باش تكون عندي هاد العلاقة راه تعطيني هادي أ أس 2 ناقص بي أس 2، يعني أ أس 2 شنو هي أ؟ هي جوج إكس، يعني هادي لاحظوا معايا هادي جوج إكس الكل أس 2 ناقص 3 أس 2. شنو هي جوج إكس؟ هي 4 جوج، هي جوج أس جوج اللي هي 4 إكس أس 2 ناقص 9. إذا هادشي اللي داروهم هنايا. دونك نشوفو لوكا ديال الفاكتوريزاسيون. لاحظوا معايا باش تيقول لك 16 إكس أس 2 ناقص 25 تيقول لك فاكتوريزي سات إكسبرسيون. الوغ شنو خصكم ديرو؟ هنايا خصكم تبازو على جدول الضرب، يعني خصكم تكونوا حافظين جدول الضرب. شنو هي 16؟ هي 4 في 4، دونك هي 4 أس 2، يعني ندخلها مع هاد إكس هذا شنو غتعطيني؟ 4 إكس الكل أس 2 عاوتاني ناقص 25. شنو هي 25؟ هي 5 في 5 هي 5 أس 2. إذا ها هي، إذا 4 إكس الكل أس 2 ناقص 5 هي 4 إكس هي أ و5 هي بي، هي أ أس 2 ناقص بي أس 2. شنو كتعطينا حسب يعني المتطابقة هامة رقم 3؟ شنو كتقول لي؟ أن إذا كانت عندي أ أس 2 ناقص بي أس 2 كتساوي أ ناقص بي نضربها في أ زائد بي، أو أ زائد بي نضربها في أ ناقص بي، يعني هي 4 إكس زائد 5 نضربها أو عامل ل 4 إكس ناقص 5. وكذلك هنا 101 نضربها في 99. شنو هي 101؟ هي 100 زائد 1 و 99 مضروبة في 100 ناقص 1، يعني 101 فككتها هي 100 زائد 1 و 99 هي 100 ناقص 1. ولكن نلاحظوا أن أ هو 100 يعني ها هو، و بي هو 1. إذا شنو غتولي حسب القاعدة؟ هاهي باش يكون عندي هذا راه تيساوي هذا، إذا 100 أس 2 ناقص 1 أس 2 اللي هي 10000 أس 2 ناقص 1 اللي هي 9999. Alors j'espère que cette vidéo vous a été utile. Alors اللي ما فهم شي حاجة اخليها لي في كومونتير وغنجاوبو عليها. Alors la vidéo prochaine inchallah غيكونوا فيه des exercices d'application et après عاد نشوفوا des exercices approfondis. Alors au revoir, à la prochaine séance inchallah.